السلام عليكم. اليوم غادي فيديو مغاير. كنتمنى نتوما كتشوفوا هاد، كنتمنى لكم عيد سعيد، تعيدوا وتعاودوا، العقبة العام الجاي ان شاء الله يا ربي، وتكونوا بالصحة والسلامة وطول العمر للجميع. غادي نذوق معكم هاد الحلوة هادي اللي شريت، هادي ما صايبتهاش غير شريتها ما مسالياش، نذوقوها وتكونوا معايا في هذا الفيديو ان شاء الله. هي كديروا في الوسط ديالها هنايا هذه اللي قطعت ديال الحامض ال citron، كنقطع بواحد اليد وكنصور بواحد اليد، ما درتش trépied. ها هي كي جات، ندور لكم هنايا في التفصيل اللي غتشوفوها كي جات. هنايا كيديروا فيها هذا ديال الحامض، وهنايا وهذه ديال الموندارين. كنديرها في الثلاجة وفيها حتى هي النكهة تاعت الماندارين. ندور لكم الكاميرا وغادي نذوق معكم هاد الحلوة هادي ونشوفوا كي جات. بسم الله. فعلا كاين المذاق ديال الحامض اي ال citron، كاين المذاق زوينة زوينة، عجبتني هذه. ودابا غادي غندوق هذه ديال الماندارين. هي فعلا كاين المذاق، كاين المذاق زوينة. وإلا كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات ديال التذوق قولوها ليا، شاركوا معكم. وكنعاود نبارك لكم العيد، عيد مبارك سعيد للجميع. شفتوا راهما بحال بحال، غير هذه المذاق تاع الحامض وهذه المذاق تاع الماندارين. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش ب les likes، تعليقات زوينة بين الاصدقاء والاهل والاحباب، ما تنساونيش بال partage و les likes وتعليقات زوينة، وشكرا على المشاهدة. هذا النهار راه شفتوا شنو هذا الحلوة اللي شريت ما صايبتهاش، وإلا بغيتو نصايبها معكم كتبوا لي في التعاليق ونوجدها معكم في الدار. كنتمنى الفيديو كي قلت لكم تشوفوه من الاول حتى الاخر، واللي ما مشتركش في القناة يشترك، وكنشكر الناس القدام وحتى الناس الجداد. هذا فيديو ديال التذوق. نذوق هذه ديال ال citron هي الاولى.